السلام عليكم خوتي المغاربه، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ هانين؟ اش تعاودوا؟ بغيت نقول لداك عزيز غالي، مالك اخويا خرجتي الصحراء الصحراء الصحراء؟ مال الصحراء؟ الصحراء مغربية اخويا وغتبقى ديما مغربيه. مالك اخويا؟ حتى كيبداو الناس يهضروا على الفقر والجوع والتفاهه اللي ولات في مواقع التواصل، والناس دواو والمحامين داوين والامن داوي والقضاة داوين. وخلي اخويا هاد الناس يهضروا ويشكيو ويقولوا ويدويو على الحق اللي ولا هادشي اللي ولا طاري في المغرب وهادي. وخرجتي حتى دابا كلشي ضربتيه في ال zéro. ها هو الناس اللي كانوا كيهضروا على التفاهات وعلى الفقر وعلى الجوع وعلى البطالة وعلى الصحة وعلى التعليم وداك الشيء، حتى ضربتي لهم كلشي في ال zéro، كلشي دار لك. حتى عزيز غالي، عزيز غالي، الصحراء، قال على الصحراء، قال على الصحراء، قال على الصحراء. اخويا مالكم؟ كل واحد يخرج لينا من قنت، تا كيقرب المغرب يبدا يوصل ويهدر على حقه ويهدر على شي حاجة هي كاينه طاريه في البلاد وهادي، تا كيخرج لينا واحد من الجنب كيضرب الناس كلشي في ال zéro. تا بانت لك دابا الصحراء؟ دابا مني نايضين كلشي خدام على مصلحة الدولة المغربية والجمعيات خدامين، والله يجازيهم بخير من هذا المنبر هذا. وخويا بانت لك دابا تا الصحراء؟ دابا يا بانت لك الصحراء؟ يكفي ان اللي ناض كيقول الصحراء مغربية وغتبقى مغربيه. اي واحد داخل الوطن وخارج الوطن كينطق بالصحراء المغربيه، راه هذا يكفي. خلي الناس تهدر. ناضوا محامين يدافعوا على حقوق الانسان، على بزاف الحوايج، على التفاهات، على عتنطي من جنبه. والله يهديك اخويا، الله يهديك، الله يرحم لك الوالدين. لما خلي الناس دابا، الناس غاديين خدامين كينقيو في الدوله، وانت خسرتي كلشي. كاع هذوك اللي كانوا خدامين دابا الاكثريتهم ولاو كيهضروا عليك، على الكلام اللي قلتي على الصحراء. وانت كنتي زعما كتحارب التفاهات وغادي مزيان والناس كتشكروك وكتعجبهم هذا يعني الهضرة ديالك. عاد نضتي تقعدتي قلتي شنو نسيت؟ حتى يلا بانت لك الصحراء دابا تهضر عليها في هاد الزحمة هادي وهاد الاكتضاد اللي نايضه روينه في المغرب. شي داوي على حقه شي وغاديين مع الناس وكيتصنتوا ليهم ونايضين حتى المحاماة، كنشكرهم من هاد المنبر هذا، نايضين كيدافعوا علينا. واحد ناض الكلاب والملك شغلو هذاك. واش اخويا خليتي الناس ما تقول؟ هذوك الناس البسطاء. وراني دابا غيتجرأ على ملكنا نصره الله. يعني مني يولي واحد قداش واصل وقاري وعندو واحد زعما مراتب ويقول بحال هاد الهضرة هادي، راه ما تسمعش من واحد مسكين، ما غتسمعش منه. ما عمرنا ما قصنا الحمد لله مالكنا، والله يشافي لينا في شي حاجة ولا كل الاحترام والتقدير. خلي الناس تدافع علينا. انا ما صدقت بعدا شفت محامي كيدافع على الشعب المغربي وعلى مالكنا، له الاسبقيه، هو الاول، والمغرب كله كيحب الملك محمد السادس نصره الله، كل الشعب. واخا تشوفوا النباح، ولكن راه الملك عنده واحد العلاقة بالشعب المغربي. راه تعياو ما تتعمروا وتحردوا، نتوما كتشوفوا عا كتنوضوا كتشوفوا عا شي حاجة اللي هي بسيطة، ما كتعمقوش من الجدر. راه الجدر خاصو، من الجدر خاصو يتقود، خاص الجدر يتقاد. نتوما كتلحقوا للشجره كيفاش نبتت وكيفاش لا، راه الجدر لا شي نشوفوا، خاصنا من الجدر يتحارب داكشي. واخويا عزيز ما درتي فيها ما يليق، كذبش عليك. انا كمواطنه وبنت الشعب وهادي كنتابع هادشي ديال مواقع التواصل وهادشي، كنشوف زعما غادي الناس هاضرين، اللي هاضر مسكين على البرد جاه قارص عروها، اللي هاضر على الجوع، نسبة البطالة، اللي هاضر على وحدة كدردك عاجبها أن راسها طلقت. اختي طلقتي انت، فين غتبقاي هاد الراجل دابا اللي محتافلة براسك طلقتي؟ راه غتبقاي عاد دوري تندمي على حياتك. فمن هاد المنبر هذا كنوجه رسالتي الناس اللي نايضه كتدافع على الحق وعلى التفاهة وعلى بزاف البطالة ووزارة الصحة والتعليم ما كاينش، والصحة ما كايناش، والفقر والجوع ولا اله الا الله محمد رسول الله. راه ماشي جيتي دابا تا غتضرب كلشي ولا دابا كيهضر عليك حتى. اغلبية دابا ولاو كيهضروا عليك انت، خلاك خرجتيهم على المواضيع الاهم. اما الصحراء اللي كتهضر عليها انت راه يكفي، قلت لك انهم اللي ناض كيقول الصحراء مغربية وغتبقى مغربيه، يعني شاء من شاء ولا ابى من ابى. الصحراء راه مغربيه، راه دول في العالم، راه اللي سولتي كيقول لك الصحراء المغربية ماشي الصحراء وكيسكت، ولا كيقولوا شي حاجة صحراء فلسطينية ولا صحراء جزائرية ولا لا. الصحراء معروفة انها مغربية، وماشي تا هاد الازدحام وهاد الاكتظاظ اللي نايض دابا في مواقع التواصل عاد تخرج تا خويا وتقول الصحراء وتهضر على الصحراء. راه الصحراء مغربيه. كنتي غادي مزيان وكل شيء متابعك، ومنهم انا كتعجبني هضرتك، وهضرتي على التفاهة وهضرتي على بزاف د الحوايج. خلي الناس اخويا تكمل، ماشي الناس داويه داويه في المعقول وفي الجد اللي غي يفيدونا حنا كمواطنين مغاربة نستافدوا. انت ضربتي كلشي في ال zéro وخليتي كلشي اللي كان غادي في هذاك المسار رجع دابا كيهضر عليك انت. راه الصحراء مغربيه، راه معروفة مغربيه، راه الاجداد ديالنا بكري كنسمعوا انها حروها. والمسيره الخضراء، من المسيرة الخضراء ماشي غينوض اي واحد يقول لك لا حق الصحراء دابا. والصحراء الصحراء الصحراء راه معترف بها دوليا، اعترفوا بها الناس دوليا بانها مغربية وغتبقى مغربيه. وعاش الملك وعاش سيدنا، والله يشافي لينا سيدنا والله ينصروا لينا، وكنتمناه الله يغلبوا على العدو. وراه نتوما وليتو وقيلا عديانه في بعضياتكم، شي يقول الشا وشي يقول الرا. اللي غاديين في المسار كتنوضوا نتوما المخلويدين تخلوضوا كلشي. خليو هاد الناس تدوي علينا، راه حنا ما قادينش نوصلوا صوتنا، حنا راه ضعفاء وبسطاء وفقراء، راه الغالب الله. خلي الناس تدوي علينا. تناضت الناس كدوي علينا وكدوي على الحق، وكنتمنى هادشي اللي في المغرب اللي طاري يتبدل ما هو احسن. تنوض تا الصحراء الصحراء تلفتي كلشي. الصحراء راه مغربية وغتبقى مغربيه. انا عندي 36 عام، انا عمرني ما سمعت شي واحد قال الصحراء شي حاجة اخرى. كنسمع الصحراء مغربية وعلى مجدودنا وعلى جدود جدودنا وجدود جدودنا وجدود جدودنا. الصحراء راه مغربية كتبقى مغربيه، وتحياتي ليكم.